بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الخالق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الخالق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الرحيم
الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الخالق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الخالق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الغني القدير برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिल अज़ीज़िर रहीम। अल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। फ़ल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिस समीउल बसीरिल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिल खालिक़िल अलीमिल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवल फ़त्ताहुल अलीम। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिस समीउल अलीमिल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवल गनियुल क़दीर। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिल अज़ीज़िल करीम। अल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवल अज़ीज़ुल करीम। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिस समीउल अलीम। अल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवल अलीमुल खबीर। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिल अज़ीज़िर रहीम। अल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। फ़ल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिस समीउल बसीरिल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिल खालिक़िल अलीमिल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवल फ़त्ताहुल अलीम। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिस समीउल अलीमिल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवल गनियुल क़दीर। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिल अज़ीज़िल करीम। अल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवल अज़ीज़ुल करीम। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिस समीउल अलीम।
الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله العزيز الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الغفور فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.